تنتصر الشيوعية في الصين. يخرج ماو تسي تونغ ليعلن نهاية قرن الإهانة. زعيم جديد للحزب الشيوعي الصيني اسمه شي جين بينغ يعلن رؤية ملحمية لبلاده بجدول زمني واضح وهدف أشد وضوحاً: الصين عظيمة مجدداً. يا للجرأة! السياسيون عادة لا يجمعون بين الإفصاح عن هدف وتحديد تاريخ معين لإنجازه، لكن شي فعلها. لي كوان يو مؤسس سنغافورة الحديثة قبل وفاته قال: الصين ليست مجرد لاعب كبير، هي أقوى لاعب في العالم. وعندما تحدث عن رئيس الصين قال: راقبوا هذا الرجل. صندوق النقد الدولي يقول إن اقتصاد الصين سيكون أكبر من نظيره في الولايات المتحدة الأمريكية بنسبة 40% عما قريب. الصين 2049، هكذا يفكر شي جين بينغ ليسود العالم. Over the last 5 or 6 years, China's made $500 billion. They're taking our business, they're taking our jobs. China is wonderful, but they're getting away with murder. ينظر لشي جين بينغ باعتباره قائداً للثورة الصينية الثالثة. سبقه الثائر الأول ماو تسي تونغ عام 1949 بانتصاره في الحرب الأهلية على القوميين وتحويل الصين إلى الشيوعية. والثائر الثاني دينغ شياو بينغ قائد ثورة الإصلاح والانفتاح في عام 1978 التي أخرجت الصين من عزلتها عن العالم وجعلت منها أكبر مصدر على وجه البسيطة. والثائر الثالث هذا ليس كالبقية، بل ربما أخطرهم، فهو يعد العالم بالتجديد العظيم للأمة الصينية. جيانغ زيمين يقول إن رجال الصين العظماء في الحزب الشيوعي 3: سون ياتسين مؤسس الجمهورية والمعروف بلقب أبو الصين، وماو تسي تونغ، ودينغ شياو بينغ، ويريد شي أن يكون الرابع عبر تحويل ثروة الصين إلى قوة عالمية. ورؤية هذا الزعيم للصين ليست جديدة، هي استراتيجية تم توثيقها في الأدب الصيني ونشرتها منظمات جيش التحرير الشعبي لأكثر من 50 عاماً، لكنها اليوم أوضح من أي وقت مضى. فكيف يعمل شي لاستعادة المجد؟ دعونا نسأل بداية: هل كانت الأمة الصينية أمة عظيمة فعلاً؟ ألم تكن الصين منذ بدايات القرن ال19 وحتى منتصف القرن ال20 تلك البقعة الجغرافية التي تهزمها بريطانيا وفرنسا وتغزوها روسيا واليابان أكثر من مرة وترضخ لإيرادات القوى العظمى؟ فعن أي مجد يتحدث رئيس الصين إذن؟ دعونا نبدأ من عبارة بسيطة: الصين هي الصين وليست أي شيء آخر. الصين ترى نفسها مركزاً للكون، هكذا يقول معنى اسمها المملكة الوسطى. والوسط هنا لا يشير إلى المساحة الجغرافية بين ممالك متنافسة، بل إلى ما يقع بين السماء والأرض، حيث تكون هذه الأرض مهيمنة يأتيها الآخرون متوسلين كأتباع جاءوا إليها حاملين الجزية. بينغ يقرأ التاريخ، يحبه ويكرهه في آن واحد. يحبه عند الحديث عن العصر الذهبي لإمبراطورية تشينغ العظيمة التي حكمت الصين منذ عام 1644 وانهارت تحت ضربات المستعمرين تدريجياً حتى زالت عام 1912، فكانت آخر ممالك التنين. ويكره بينغ التاريخ عند الحديث عن فترة ما بين عامي 1839 و 1949، وهي السنوات التي يسميها الصينيون قرن الإذلال، ويعتبرها الزعماء الشيوعيون شذوذاً تاريخياً لا أكثر. هذا التفسير التاريخي تذكره جيداً، لأنه سيشكل المظلومية الصينية تجاه العالم، والتي تمثل الدافع الأيديولوجي لشي جين بينغ اليوم في طريقه نحو الإمبراطورية. والإمبراطورية هذه تؤسس على رؤية وخطة وموعد زمني هو عام 2049، وفيه الوعد: ستكون الصين القوة المهيمنة في العالم. وصار عرشه مدى الحياة. قبل أن تبني إمبراطوريتك عليك أن تكون إمبراطوراً أولاً. الصين نظرياً جمهورية،
عمليا لم تكن كذلك يوما. الزعيم يحكم حتى يموت. هذا لم يكن نصا دستوريا، لكن مع مجيء بطل قصتنا أصبح الأمر كذلك، ودعونا نسميه من الآن بالإمبراطور حتى لو كان في ذلك تجاوز لمعايير المهنة قليلا. سيأتي الإعلام الصيني ليتحدث عن نظرية شي جين بينغ حول الاشتراكية ذات الخصائص الصينية من أجل عصر جديد. هنا يضع الإمبراطور نفسه كمفكر رابع للشيوعية كما أعلن هو عن نفسه، رفقة كارل ماركس وفلاديمير لينين وماو تسي تونغ. ولكي تكون إمبراطورا لا بد أن تكون مدة حكمك غير محدودة بزمن. لذلك سيأتي نواب مجلس الشعب الصيني في 2018 ليقروا تعديلات دستورية تمنح الرئيس ونائبه تجديد الولاية الرئاسية كل 5 سنوات وإلغاء قيد التحديد السابق بولايتين فقط. وسيقر فكر شي جين بينغ الشيوعية كحقيقة دستورية. يأتي الزعيم للحكم فيشن حملة ضد الفساد، وأنت تعرف تماما أن هذا النوع من القادة سيصفي معارضيه المحتملين ضمن الموجة، وسيجمع حوله حاشية من الأوفياء والمخلصين. تأمين الطور. لقد قالها شي في خطاب عام 2016: إنه التزامنا المقدس أمام التاريخ والشعب، والصين لن تتمزق أبدا مرة أخرى. يريد الإمبراطور إعادة الهيمنة التي كانت تتمتع بها الصين في آسيا قبل أن يتطفل الغرب عليها، وقد استطاع ربط دول جنوب شرق القارة بالصين التي أصبحت شريكها الاقتصادي الأول على حساب اليابان وأستراليا والولايات المتحدة الأمريكية. يريد أيضا أن يعيد جميع الأراضي التي انتزعت من أرضه التاريخية بحسب تفسيره. وهنا ستفهم جيدا لماذا يلغى الحكم الذاتي في تركستان الشرقية التي سمتها الصين شينجيانغ لاحقا، وهي ذاتها التي يوضع فيها الإيغور المسلمون داخل سجون ضخمة تسميها بكين معسكرات إعادة التثقيف. وتدرك أيضا السبب الكامن وراء الاشتباك بالرصاص الحي مع الجيش الهندي في جبال الهيمالايا عام 2020 بعد حوالي نصف قرن من الهدوء، لأن الهيمالايا هي حصن الصين المنية، وفيها تجد التبتيين الذين ثاروا مرة في 1959 ووئدت ثورتهم. وتستطيع تخمين سبب فرض قانون الأمن في هونغ كونغ عام 2020، وهو القانون الذي يعتبره الكثيرون عملية استحواذ صينية على الجزيرة التي تتمتع بحكم ذاتي، وتوصف في علاقتها بالصين بأنهما دولة واحدة ونظامان. وبالطبع لن تنسى تهديد الصين لتايوان، إما أن تكونوا تابعين للصين الشيوعية أو انتظروا الحرب. وتايوان الجزيرة الصغيرة التي أسس فيها القوميون الصينيون حكومة منفى بعد خسارتهم للحرب الأهلية ضد الشيوعيين عام 1949. أضف لذلك كله بحر الصين الجنوبي أصبح نفوذا حصريا، وتريد الصين المزيد عبر مد النفوذ برا وبحرا ونحو الفضاء وفي أعماق الأرض. البنى التحتية كتأكيد للسيادة العالمية. مبادرة الحزام والطريق هي بنية فوقية قارية آسيوية وأوروبية وإفريقية وأسترالية متكاملة، يريد شي جين بينغ من خلالها ربط العالم مع الصين باعتبارها مركزاً اقتصادياً عالمياً. قامت هذه الخطة على أنقاض طريق الحرير القديم، وتنفق لأجلها الصين مليارات الدولارات في البنى التحتية على طول الطريق الذي يربطها بالقارة الأوروبية، ليكون أكبر مشروع بنية تحتية في تاريخ البشرية. للطريق شقان، بحري وبري، ونحن نتحدث هنا عن سلسلة مشاريع ضخمة ومكلفة للغاية تمتد عبر عشرات البلدان. انظر للخارطة لتعرف أن الرجل يطمح للسيطرة على العالم، فالبنية التحتية تعد أكبر دليل على الطموح للسيادة العالمية. هكذا يقول التاريخ، ولك في المستعمرين الأوروبيين الذين بنوا السكك الحديدية في القارة الهندية وأفريقيا وآسيا عبرة. ثانياً، صنع في الصين 2025.
الصين وما أدراك ما الصين. هذه الدولة التي دخلت منظمة التجارة العالمية في 2001 وابتلعت كل شيء، من ناتج محلي قدره 90 مليار دولار في عام 1980 إلى ناتج قدره 12 تريليون دولار. لم يشهد العالم نمواً اقتصادياً بهذا الشكل. لقد كانت ثورة الإصلاح والانفتاح عام 1978 بداية الانطلاقة. قبلها كانت الصين فقيرة، بعدها بدأت تتعملق في الخفاء. انهار الاتحاد السوفيتي بينما كانت الصين تنمو. تغير كل العالم بطريقة، وكانت الصين تكبر بطريقة مذهلة جدا وتتكيف بطريقة مذهلة. هي اشتراكية ذات خصائص صينية. لقد مزجت بين الشيوعية والرأسمالية بطريقة لم يكن الغرب يتوقعها. في الاعتقاد السائد كان قائما على أن الانفتاح الاقتصادي سيعني حريات وديمقراطية، وجاءت الصين لتقول هذا غير صحيح. تصنع الصين كل شيء، حتى بات يقال إن كل بيت صيني عبارة عن مصنع صغير. وعلامة صنع في الصين باتت الملصق الأكثر شهرة ولا يخلو بيت في العالم منه. هذه الهيمنة تشكل ركيزة أساسية في العقل الإمبراطوري الصيني، وتجعل من هذه البلاد قبلة للمستثمرين والمستهلكين في آن واحد. وتتمتع بكين بميزتين مهمتين. الميزة الأولى أنها ذات قاعدة صناعية عميقة لا مثيل لها، فهي تنتج كل شيء من إبرة الخياطة وحتى التكنولوجيا الحيوية المتطورة، وهي صناعات متكاملة، بمعنى أن مكونين صناعيين سينتجان مكونا ثالثا، وكلها في البلد نفسه، ما يوفر الكلفة ويعطي مزيدا من القوة التنافسية عالميا. الميزة الثانية تكمن في اعتبار الصين سوقا هائلة الحجم رخيصة الأجور، وتستقطب الشركات العالمية للاستثمار بها مثل أبل وتسلا وغيرها. الصين أيضا سريعة، كانت تنتج 10 ملايين قناع طبي في بداية كورونا أواخر 2019، وأصبحت تنتج في شهر مايو آيار 2020 120 مليون قناع. لكن هذه السياسة تتعرض لخطر شن المزيد من الحروب التجارية مع الولايات المتحدة الأمريكية. فأمريكا تعيش كابوس العجز التجاري مع التنين. في عام 2018 وصل حجم التبادل بين البلدين إلى 737 مليار دولار، منها 179 مليارا صادرات أمريكية مقابل واردات من الصين بلغت 558 مليار دولار، أي بعجز تجاري لصالح الصين بلغ 378 مليارا. المنافسة الأمريكية الصينية لن يكون أساسها الأيديولوجيا إذن، كما كان الحال أيام الحرب الباردة مع الاتحاد السوفيتي، بل ستكون اقتصادية ذات أبعاد عسكرية وأيديولوجية، كما يصفها الكاتب جوناثان وارد مؤلف كتاب رؤية الصين للنصر. التحديث العسكري. الصين لا تعلن نواياها بشن الحروب مع الآخر. نموذج الإمبراطورية الذي يسعى إليه شي قائم على القوة الناعمة، حيث الاقتصاد والتجارة والديون التي تربط الدول بالصين العظيمة، كما كانت تفعل إمبراطورية تشينغ تاريخياً. ولأنه لا يمكن لأي إمبراطورية أن تبقى وتتمدد إلا إذا كانت قادرة على حماية مصالحها عند الضرورة، يقوم الإمبراطور ببناء جيش قادر على خوض الحروب وكسبها تحت شعار دولة مزدهرة وجيش قوي. وطريق بناء هذا الجيش وصفها الخبير الروسي أندري كوكوشين بأنها غير مسبوقة من حيث الحجم والعمق. ما يفعله شي هو إصلاح هيكلية جيشه يحارب الفساد فيه ويعده للحرب ضد الأعداء الخارجيين. قام بتقوية جميع فروع الجيش، وخصوصاً القوات الجوية والقوات البحرية التي خطفت الأضواء من الهيمنة التقليدية للقوات البرية، وكأنه يؤكد مرة أخرى إمبراطوريتنا ستسود البحار والجو. ويضع استراتيجية اسمها الصراع الأمامي، تبدأ بالسيطرة على البحار القريبة من اليابان عبر تايوان إلى الفلبين وبحر الصين الجنوبي، وبلا شك ستتمدد على طول طريق الحرير ضمن خطة الحزام والطريق، وهذا يعني قواعد عسكرية خارجية لحماية المصالح.
وتتوقع مؤسسة راند أنه على مدى 15 سنة المقبلة ستشهد آسيا تراجعاً تدريجياً للولايات المتحدة لصالح بكين. والآن تصل الصين للفضاء بآخر أقمارها الصناعية ضمن نظام بيدو، وبذلك تصبح الدولة الثالثة التي تملك نظاماً خاصاً للملاحة العالمية. ولهذا النظام الكثير من الميزات المنافسة لنظام GPS الأمريكي، لكن لا مجال لذكرها في هذا الفيديو، غير أن ما يمكن قوله ببساطة إن السيادة في الفضاء شيء مهم جدا في عقيدة الصين الإمبراطورية. أخبروهم أن الشيوعية الصينية هي الحل. لا بد أن تكون صاحب نظرية ونموذج قابل للتصدير كي تبني إمبراطورية مترامية الأطراف. كانت الديمقراطية والاقتصاد الحر شعاراً أمريكياً طيلة عقود يبشر العالم القديم بعالم جديد، والآن تأتي الشيوعية الصينية ليقدمها شي على أنها نموذج تبشر العالم الحالي بعالم جديد. سنسألك سؤالاً اعتراضياً الآن، سنقطع الفكرة لكنه سؤال مهم. ألم تخض حواراً عن نموذج الصين مع أحد من أصدقائك خلال الفترة الماضية وقمت بمقارنة ما مع النموذج الغربي؟ في الحقيقة أكثر ما يسعد شيء أن تحدث هذه المقارنة في دولة عربية تبعد آلاف الكيلومترات عن أرض الوسط. ففي الماضي القريب جدا لم تكن الصين أكثر من حالة عابرة ستزول، لكنها في نظر شي باقية وتتمدد. خلال المؤتمر 19 للحزب الشيوعي بشر الإمبراطور ببزوغ فجر عصر جديد من الرخاء والقوة الصينية ستتحرك فيه بكين إلى مركز الصدارة، وكان لافتا وصفه لنظام الصين السياسي بأنه خيار جديد للدول والشعوب الأخرى التي ترغب في تسريع تنميتها والحفاظ في الوقت نفسه على استقلاليتها. إذن المسألة ليست فقط معركة اقتصادية أو عسكرية، هي معركة بين حضارة غربية وحضارة صينية. يريد الإمبراطور أن يقدم نموذجاً صينياً قابلاً للتصدير إلى الخارج، ولسان حاله يقول: لقد قال الغرب إن الانفتاح الاقتصادي سيقود للانفتاح السياسي. لقد نجحنا اقتصادياً ولم ننفتح سياسياً، ونموذجنا هو الصواب. انظروا للغرب المنافق، ويضع وصفة الإمبراطورية ب4 كلمات: رأسمالية ونظام سلطوي وقومية ونموذج قابل للتصدير. هل هي إعادة لتشكيل النظام العالمي؟ ربما. هل يريد شي جين بينغ ذلك؟ بالتأكيد. فراقبوا هذا الرجل.